بسم الله الرحمن الرحيم. هو الملك هو الجبار هو الرحمن الرحيم. هو الغفور هو الودود هو الرحمن الرحيم. هو الواحد هو القهار هو الرحمن الرحيم. هو الرحيم هو الغفار هو الرحمن الرحيم. هو الغني هو الحميد هو الرحمن الرحيم. هو المنيع هو القدير هو الرحمن الرحيم. هو الحنان هو المنان هو الرحمن الرحيم. هو العزيز هو الحكيم هو الرحمن الرحيم. هو الحليم هو الكريم هو الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إن مع العسر يسرا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء. اكفني ما أهمني مما أنا فيه. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن
تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. هو الملك هو الجبار هو الرحمن الرحيم، هو الغفور هو الودود هو الرحمن الرحيم، هو الواحد هو القهار هو الرحمن الرحيم، هو الرحيم هو الغفار هو الرحمن الرحيم، هو الغني هو الحميد هو الرحمن الرحيم، هو المنيع هو القدير هو الرحمن الرحيم، هو الحنان هو المنان هو الرحمن الرحيم، هو العزيز هو الحكيم هو الرحمن الرحيم، هو الحليم هو الكريم هو الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك، ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك
أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.